البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير وعلى خير. نهار جديد، روتين جديد باذن الله. روتيننا ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون هنا عاوتاني. المهم غادي نشارك معكم هذا النهار كيف غادي يدوز، اي حاجه درناها في هذا النهار غادي نشاركها معكم. غادي نشارك معكم اول حاجه الغديوه ديالنا. راه فطرنا وغسلت المعينات اللي كاينين وكلشي. الدجاج جبتو البارح بالليل، باش جبتو معايا من الدار ليها وخليته ما درتوش في الثلاجه باش يطلع حيت كان جامد. صافي دابا غادي ندير الدجاج محمر ان شاء الله، وغادي نشارك معكم اي حاجه درتها في هذا النهار غادي نشاركها معكم. البنات ما تفرجوا في الفيديو كنتمنى انكم ديروا لي لايك للفيديو، كذلك تحطوا لي تعليقاتكم لتحت، تقولوا لي شنو هما الوصفات اللي تبغوني نقدم لكم، اقتراحات ديالكم، وشجعوني في نفس الوقت. وشكرا لكم بزاف اللي خطيكم عليا. يلا نخليكم دابا شوفوا الفيديو فرجه ممتعه. بديت البنات، هنا خديت عندي دجاجه، عندي شويه ديال الزيت مخلط بين الزيت العادي وزيت الزيتون، شويه القزبر ومعدنوس. غادي ناخذ واحد الطويمه ديال الزعفران شعره، هي وحيده راه كافيه. انا مازال ما شريت قراعي ديال العطريه، داكشي علاش نجيب معايا العطريه بحال هكا مخلطه. انا جبت هنا فيها البزار، خرقوم بلدي وسكنجبير، خلط كلشي. ناخذ منهم واحد المعلقه كبيره. نزيد شويه ديال الملحه، 4 فصوص ديال الثومه كبار، شويه ديال السمن البنات، واحد راس معلقه صغيره ديال السمن. وغادا نزيد هنا القلب ديال الحامض، غادي نزيد غير الداخل ديالو. داكشي علاش ما كثرتش الملحه، حيت غادي ندير الحامض غيزيد يملحها. البنات انا درت دابا جميع المكونات، غادي نحاول. هي من الافضل كان عليا البارح نشرملها، ولكن ما كانت باقا جامده. دابا غادي نشحرها. الا كنتو تشرملوها بالليل ما ديروش الزيت، حيت الزيت ما كيخليهاش تشرب العطريه. انا دابا حيت غادي نديرها مباشره طيب، داكشي علاش كندخل ما بين الجلده بحال هكا. شتو باش تجي بنينه كامله. بحال غادي نخليها بحال هكا واحد شويه. على من نوجد الدراري بغاو الفلون غادي نوجدو ليهم. عاد ندوز ندير التشحر. اللي بغى الفلون ديال الفانيو، كاين اللي بغى ديال الكراميل، داكشي علاش غادي ندير كل وحده بوحده. غادي ندير ديال الفاني مع السيتر كلي، ما غاديش نضيف لها السكر حيت هاد الباكيه الكبيره اصلا كتكون فيها السكر. وغادي ندير السيتر اخر وندير هاد ديال الكراميل حتى هو راه فيه السكر، ما يحتاجش انني نضيف ليه السكر. صافي غادي نديرو في البوطه عادي، ما نضيف ليه حتى شي اضافات حتى كيغلى. خوي في الكويسات وصافي. وغادي باغي دير الكراميل صافي. ديك الساعه اللي بغى شي حاجه ياخذها. صافي دابا انا درت الدجاج يتشحر. زيد 2 بصلات شلطهم ومقطعتهم. خليتها كتشحر شويه، وغادي نزيد الماء الكافي اللي غيطيب لينا فيه الدجاج. البنات زدت الماء الكافي اللي غيطيب لينا فيه الدجاج، وغطيت الطنجره ديالي، ولكن كنخليها هكا من السماء واحد شويه باش هكا. هذه الطريقه باش ما تطرش لكم الجلده. صافي غادي نخليها دابا حتى طيب الدجاج على راحتها. عاد غادي نزيد نحيدها ونزيد حشوشه الدجاج. هنا راني وجدت كلشي، وجدت حتى الشلاضه هي، وجدت الفريت خليته هكا مرقد في الماء. مباشره
ندير واحد المانطات عندي هنا كانوا في الدار، نصبنهم باش نخليهم ينشفوا وصافي. المهم اي حاجه كنديرها كنشاركها معكم في هذا الدار حيت حشنا ياك. وهنا مباشره جيت عاوتاني ندير نطرفوا شويه الدنيا. هاد المانطره كنت مصبناهم حيدتهم نشفوا، وغادي نزيد هاد المانطه حتى هي نصبنها. المهم اي حاجه درتها في الدار نشاركها معكم. انا توحشت الدار وبزاف البنات قالوا لي توحشناها، وغادي ندوز واحد الشفيفه على هاد الجيرفليكس نحيد غير الغبره وصافي. كنت بالنسبه للجيرفليكس البنات تاخذوا جفاف سردوه وعصروه وديروا فيه شويه ديال ساني كروا ولا ديروا اللي بغيتو، وكدوزوا واحد الشفيفه اللي خفيفه. انا حيت الدجاجه ديالي ها هي حيتها وخليت كنت رميت شي وشات ديال الدجاج خليتهم حتى هما غادي نخليهم نشحر فيهم حتى كتنشف ليا المريقه وكتعلك. البنات واحد الملاحظه باش تجيكم التغميره ديالكم واقفه، خذوا واحد المعلقه صغيره ديال السكر سنيده وضيفوها للتغميره ديالكم. الدجاج راني دهنته بالزبده، غادي ندخلو مباشره دابا الفران يتحمر. صافي البنات هنايا درت البطاطا قطعتها وخليتها كيف شفتوني مرقده في الماء وشويه الخل، صفيتها وخليتها حتى نشفات. الا عندكم نشا انا نسيت ما جبتش معايا النشا، عندي غير دقيق فرص، درت شويه ديال الفرص وكنخلطها مزيان وغادي نديرها الطقله. في نفس الوقت انا غادي ندوز نوجد السلطه ديالي، وغادي نقطع شويه الخس ومطيشه والخيار وشويه البصله. صافي هادشي اللي غندير. الدجاج ديالي كيتحمر، المريقه ديالي كتغمر ها نتوما، غنخليها تغمر ونطفي عليها وصافي. الغديوه ديالنا غادي نوريكم الشكل ديالها النهائي. غادي نخليكم دابا نكمل الغديوه ديالي ونرجع معكم. كتجربه ليا اولى في الفران ايتيمات صراحه دغيا حمر ليا الدجاجه وحمرها بتحميره زوينه هانتوما كيف كتشوفوا. المهم درت تقريبا درت 250 درجه، درت 30 دقيقه ولكن راه دارت ليا اقل من 30 دقيقه، وشعلت عليها من الفوق ومن التحت هنا صافي. وهنا كاينه هذه باش الا بغيتو تشوفوا ما كنخليهاش شاعله، ولكن الا بغيتو تشوفوا الدجاجه واش تحمرات كتشعلوا الضوء بحال هكا كيبان لكم انها راه شوف. ايوا صافي دابا نخليها في الفران على ما نكمل القليان ديال البطاطا. ها هي راه قليت شي شويه. دوزو دابا نحطوا الغديوه ديالنا كلشي طاب. هانتوما شوفوا التغميره كيفاش كتجي واقفه. درت واحد الطريف ديال السكر صغيور، وفاش طاب فاش التغميره ديالنا وقفات شي شويه بقى فيها غير شويه الماء زيت الزيتون. البنات هذه هي الغديوه ديالنا. بطاطا ها هي من بعد ما قليتها درتها فوق الدجاج وصافي. هذا هو الشكل ديال الغديوه ديالنا كيف كتشوفوا. وهنا الفلون ها هو حتى هو راه شد راسو حيت راه بديت به هو الاول صايبته، درتو في هاد الكويسات حيت مازال ما عنديش شي كويسات اخرين تنجيبهم من الدار لهيا. وعندي هاد السلطه هذه اللي درت فيها خفيفه بصله ومطيشه والخس والخيار، درت فيها شويه الملحه وبزار وزيت الزيتون وصافي. والله يجعل البركه.
غادي نسد معكم هذا الفيديو هذا، وغادي نمشي نكمل التصبان ديال المانط، راه مازال ساليت وحده درتها كتعطر وبديت وحده اخرى وصافي. غادي نمشيو بعدا نتغداو ونطلعوا ان شاء الله غدا فيديو جديد باذن الله. يلا نخليكم في امان الله.